اسعد الله مساءكم يا اعز واغلى ناس على قلبي اللي هما نتوما. واش راكم يا البنات؟ واش راهي الصحة؟ واش راهم وليداتكم؟ ان شاء الله تكونوا بالصحة والهنا ان شاء الله انتوما وكامل العائلة تاعكم. كيما هنايا راهم بمناسبة رمضان راهو قرب، راهو على الابواب يا البنات. جبت لكم تشكيله من المواعن يا البنات، والله روعه روعه يا البنات. دوك المواعن راهم شوية يا البنات، راهم طاحوا ما يبقاوش كيما النهار الاول راهم غاليين. دوك راهم شوية الاسعار راهي في متناول الجميع، مش كما كانت من قبل. شوفوا دوك الطواجين ودوك الببوطات يا البنات، شوفوا روعه روعه. هنا كما تشوفوا هذو الكيسان، الاشكال الالوان اللي تحبيهم هنايا. كما قلت لكم يا البنات، يعني اللي تحوسي عليها تلقيها عند صحاب المواعن. انا هنايا اختصيت في حوايج هنايا البنات، راني جيت باش نشريهم. هنا كما راكم تشوفوا هذو هنايا الغرفيات هذو تاع الشربه، هذو البرم اللي طيبوا فيهم تاع الطين تاع الفخار كامل راهم هنايا يا البنات. شوفوا البلاوات هذو ما شاء الله روعه يا البنات. الصرافيط كما تحبي الاشكال، هنا البلارات تاع السكر تاع كما هذو تاع الجي. هنايا الببوطات يا البنات روعه روعه. دوك تشوفوا نجيب لكم اللي بالالوان من هيها، هذوك يهبلوا يهبلوا يا البنات. هكذا كما راكم تشوفوا حبوباتي. قلت لكم هذو يعني ديري فيهم القهوة، ديري فيهم السكر، ديري فيهم الملح، يعني واش تحبي تحطيهم. ببوطات هذو شوفوا هنايا، هذو عجبوني هذو يا البنات، هذو روعه عجبوني يهبلوا. كاينين في الكحل، كاينين في الوردي، في ال vert، في ال gris يا البنات، روعه روعه يهبلوا. وخشانه البنات، شوفي من الصغير للكبيره خشان. شوفوا هنايا البنات الاسعار تاعهم شوية كيما نقولوها حنايا ما بانوليش مليح. الاسعار تاعهم، ها كيما هذه البرمة هذه عجبتني، هذه الكحله وهذه. شوفوا يا البنات حتى même يعني بالذرعين تاعها كيما تحبي تعدليهم هكذا كيما راك تشوفوا. هذو الكيسان هنايا، هذو شوفوا روعه، هذو تحطي فيهم الشمع، هذو يهبلوا يا البنات. الكربيات شوفوا ذيك الفيوزه يا البنات 25000 هذه، تشعلك شغل على شكل الكاس وهي في هذيك اللمبة في الوسط. هنايا شوفي هنا هذو ثاني هنايا هذو روبوات، يعني راهم مسامي كما نقولوا حنايا محطم. هذو تاع طابونات، هذو تاع تريسيتي، يعني شوفوا والله غير روعه روعه. هذو هنايا شوفوا الفناجل الغرافه هذو، ها ما بقاوش يعني كما كانوا من قبل يا البنات. تشكيله والله غير روعه يا البنات. هذو هنا بهم بالفناجل تاعهم. البلاوات هذو شوفوا هذو الذهبي، هذو كما حنايا رانا نموتوا على الحاجة الصفراء. شوفوا هذو يا البنات الحاجة الصفراء نموت عليها، وحده من نفسي نبغي غير الحاجة الصفراء. هكذا كما راكم تشوفوا. شوفوا يا البنات تحطي فيهم هذو هنايا، تحطي فيهم الكاطوات، هكذا كما راك تشوفيها هكذا، ديري فيهم المقروض، واش تحبي يعني تحطي البقلاوه، واش تحبي تحطي فيهم. هذو هنا تاع لاتاي، هذا يهبل، هذا تاع التاي. شوفوا يا البنات يهبل روعه روعه. قلت لكم حنا نموتوا ثاني على الحاجة الصفراء، نموتوا عليها. هنايا هذو الفناجل هذو ها بهم بالبريق تاعهم، الغرافه هكذا كما راكم تشوفوا البنات. même عنده الكوادر، عنده كامل يعني واش يخصو المراة كامل كاين. شوفوا هذو هنا الصنادق هذو يهبلوا هكذا. شوفوا البلاوات معاهم هذوك الحوايج هذوك كيما نقولوا حنايا تاع اللي يديروا القسنطينيه، هذيك اللي حطوا فيها المزهر كامل موجودين كامل. شوفوا هنا يهبلوا. شوفوا هذو هنايا البرمات هذو يسخفوا هذو بيهم المقالي بالمقافل يهبلوا يا البنات. هكذا هذو هنايا les nappettes، هذو هنايا شوفوا ما شاء الله روعه روعه، بسم الله ما شاء الله. تحطي فيهم الكاطوات. هذه هنايا تاع الصرافطه البنات، تحطي فيهم الصرافط. هذا هنايا ها ببوطات، يعني اللون اللي تحبي بهم بالطواوي، النوع اللي تحبي ولا اللون اللي تحبي. هكذا كما تشوفوا البنات. هذو هنا السكريات هكذا. وهنا يا البنات بعد يعني ما طولتش درت جولة خفيفة. وهنا واش نعت لكم المشتريات تاعي. هنا شريت هذا القناطه البنات باش نقنط به. السعر تاعو يا البنات هنايا 20000 السعر تاعو. شريت هنايا الميزان البنات، الميزان شريتو 47000، كانوا 50 وطلع راهم طاحوا ما عليهم، شريتو ب47000. شريت ثانية البنات تشوفوا نجبد نعت لكم. شريت هذوك تاع المطارق هذوك اللي يديروهم في المملحات، وشريت هذه تاع. تاع السوفلي يا البنات. شوفوا دير 10,000 فرنك، ومعها هذه اللي في الوسط هذه الصغيرة هذه باطل، يعني تشري هذه الكبيرة برك تسلكيها ب10,000 وهذه باطل، وزوج ب10,000. وهذو اللي ديروا في المملحات هذو شريتهم يا البنات، هذو ال cure-dents هذو هنا شريتهم هذو ب15,000 يا البنات. وشريت هذا ال chalumeau يا البنات ب20,000، مليح ال chalumeau هذا، تشريه ب20,000 وتعمريه ب5,000. شوفوا يا البنات، مليح هكذا كي ديري tartelette، ديري اي حاجة نقولوا حنا مع الاخر تحبي ديري هذاك التزيين هذاك تاع ال chalumeau، والله روعه يا البنات. هكذا كما راكم تشوفوا هذو هما مشترياتي يا البنات، وان شاء الله يكون عجبكم يا البنات. ونقول لكم يا البنات شوفوا والله راهي الاسعار يعني هنايا في ولاية تاجنانت والله غير ما شاء الله. هذو شريتهم يا البنات من عند محل الاواني ام وليد، راهو جاي في لاكورا يا البنات، جهة زغوان. اسعار تاعو روعه روعه يا البنات، مدير ال solde في كلش يا البنات، كلش راهم طيح فيهم، البلاوات يعني اي حاجة ندير فيها هو ال solde راهم نقص فيها يا البنات. روحوا وشريو من عنده، اسعار تاعو روعه. راهو محل ام وليد جاي في تاجنانت يا البنات، اللي تحب تروح تزورو مرحبا به. هنا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي.